السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو آخر من فيديوهات حصة للرياضيات. وفيديو اليوم سيخص تصحيح فرض محروس رقم 1 للدورة الأولى شعبة العلوم الرياضية، مرجع ثانوية أنيس الخاصة للسنة الدراسية 2012-2013. هذا الفيديو جاء تحت طلب أحد متتبعي القناة، والذي خصصنا له هذا الفيديو، ولجميع التلاميذ إن شاء الله تكون استفادة عامة عوض أن تكون استفادة فردية. إذن التمرين الأول يقول في هذا الفرض دوني لا نيغاسيون دي assertions suivantes. هو الفرض موضوع باللغة العربية، ولكنني قمت بترجمته كون أن أغلب التلاميذ الآن يدرسون اختيار اللغة الفرنسية، ولكن كما أقول دائما أن الشرح يكون دائما باللغتين العربية والفرنسية. إذن بالنسبة لأول سؤال فهو سؤال بسيط جدا، يعطي نفي العبارة التالية دوني لا نيغاسيون دي assertions suivantes. العبارة الأولى اللي هي العبارة B: Pour tout x appartient à R, il existe un y positif strictement tel que x plus y égale à 0 et x inférieur à 0. نذكر فقط بنفي فصل عبارتين وعطف عبارتين، disjonction de deux assertions et conjonction de deux assertions عن طريق les lois de Morgan. Donc les lois de Morgan اشنو تيقولوا لنا؟ ان الا كان عندنا deux assertions P et Q وبغينا نديرو لهم لا نيغاسيون، دونك كنديرو لا نيغاسيون ديال P وعوض A تنديرو او وتنديرو لا نيغاسيون ديال Q. ايضا عندنا P او Q، نيغاسيون تاع هاد l'assertion راه هو النيغاسيون تاع لا بروميير assertion اي لا نيغاسيون تاع لا دوزيام. اذا هنا غادي نحتاجو هنايا باش نجاوبو على السؤال هذا. اذا كما قلنا اذا غتكون عندنا بي بار اللي هي النفي ديال بي. دونك بالنسبه لي كونتيفيكاتور تنغيروهم، يعني كيفاش كنغيروهم؟ هاد بور تو تترجع il existe، يعني يونيفرسيل ترجع اكزيستونسيال. تنكتبو x appartient à R et il existe y، je dis pour tout y supérieur strictement à 0. انتبهوا معايا فقط ان هاد اكبر او لا ينتمي اللي كتكون من وراء ان كونتيفيكاتور راه ما كتغيرش، راه طبيعه الكونتيفيكاتور هي اللي كتغير. يعني الا كان عندك غير بوغ تو ترجع il existe والعكس، ولكن هاد الرموز اللي كتبعو مباشره ما تتبدلش. شنو اللي تيتبدل؟ هاد الرموز اللي تكون في لي زاسيرسيون. يعني مثلا هنا عندنا conjonction de deux assertions، عندنا x plus y égale à 0، دونك غترجع différent de 0 كيف ما طبقنا في اللوا د مورغان، يعني غنطبقو هذا. ثم a كترجع او كنمشيو x عوض inférieur او égal تنكتبو supérieur strictement à 0. دونك هذا بما يخص لا بروميير assertion. غنشوفو تاني لاسيرسيون الثانية واللي هي لاسيرسيون Q. شنو قالوا لنا فيها؟ pour tout x appartient à R, x plus 1 égale 0, ça implique que x supérieur ou égal à 0. Voilà. Donc شنو هي Q bar؟ قبل ما ندوز الكيو بار نذكر بمسألة أساسية وهو النفي ديال الاستلزام. شنو هي P implique Q en utilisant les quantificateurs؟ هذه راه équivalente à non P ou Q. alors باش ندير النيغاسيون تاع هاد l'assertion، bien sûr هاد l'assertion راه هي sous forme d'opération de deux assertions كتسمى l'implication. اذا راه هي النفي، راه بحال غندير النفي ديال نون بي او كيو. اذا النفي ديال نون بي او كيو، اذا لا اعتبرت هذه مثلا واحد العباره ار، فار بار غتكون هي بي. اذا النفي ديال بي هو النفي ديال النفي بي هو بي. دونك اذا غنكتبها باش نوضحها اكثر. دونك غندير نون بي، دونك نون بي، وهاد او هادي غترجع اي
وغندير نون كيو. سيتادير ار بار غتكون هي بي، نفي بي هي بي، دونك نفي بي راه هي بي، وغتولي عندي اي نون كيو، يعني سيتادير كيو بار. راه ما تنساوش بان نون بي راه كتساوي هذا الرمز هذا في النفي وكتساوي بي بار، ميم شوز. طيب اذا من بعد ما وضحنا الفكره، اذا غنمشيو دابا نديرو لا نيغاسيون تاع كيو. اذا كيو بار، اذا الكونتيفيكاتور هو الاول تنبدلوه، تنكتب اكس ابارتيان ار، و تنجي هنا تندير اكس بلوز 1. لاحظوا معايا بي بقات كما هي في النفي، لاحظوا اذا بي بقات كما هي، اذا غنخلي اكس بلوز 1 ايكال 0، وعوض امبليك ولات عندي اي. غير هذه هي الطريقه باش نبسط الشرح، اما حنا راه بينا علاش منين جات هاد اي. هاد اي راه النيغاسيون تاع او، اذا اي، وهنا غنغيروا هاد اكس كبر من صفر او يساوي، تولي اكس اصغر قطعا من صفر. داكوغ، اذا نتمنى تكون واضحه هاد الفكره هادي. نمشيو دابا للكيسيون الثانيه. لا دوزيام كيسيون اشنو تتقول؟ لا دوزيام كيسيون قال لك اكتب العبارات التاليه مستعملا المكممات. دونك نقدروا نترجموها بهذا الشكل: écrit les assertions en utilisant les quantificateurs. Les quantificateurs, bien sûr, il existe les quantificateurs existentiels et universels, et les connecteurs logiques. شنو هما les connecteurs logiques؟ هما et ou etc. دونك اذا غنمشي دابا نشوف لا بروميير فراز. شنو عطاونا في بوتيتا، قالوا لنا pour tout y، كتبوا هاد الجمله هكا: pour tout y، ومكتوب بالعربيه لكل y من f يوجد على الاقل x من e، بحيث اذا pour tout y de f il existe au moins x de e tel que y égale à fx. دونك كيفاش غنستعمل لي كونتيفيكاتور في هذه الحاله هذه؟ الوغ دونك بوغ تو راه كنعرفوا كيفاش ما معناها بوغ تو يعني هنا عندنا لو كونتيفيكاتور يونيفرسيل. y appartient à f، غنكتبوها y de f يعني y appartient à f. اذا هذه لا فراز الاولى. لا فراز الثانيه: il existe au moins يعني عندنا le quantificateur existentiel. Il existe un quoi? Il existe un x appartient à e. Voilà. Tel que, point virgule ou la slash, y égale à fx. Et voilà, nous avons traduit la phrase sous forme d'une autre phrase écrite, bien sûr, en fonction des quantificateurs et des connecteurs logiques. هنا ما محتاجيناش لي كونيكتور لوجيك صراحه، ولكن استعملنا فقط الكونتيفيكاتور. لي كونيكتور لوجيك يمكن لنا نلقاو ايضا لامبليكاسيون، يمكن لنا نلقاو ايضا ايكيفالونس. جو بونس كو سي كلير، لان يمكن هاد لامبليكاسيون نكتبوها اون فونكسيون دو او و اون فونكسيون دو اي، باسكو هادي دوبل امبليكاسيون وهادي امبليكاسيون. واخا ما علينا. غنمشيو دابا لا كيسيون الثانيه اللي كتقول لنا pour tout y de f la phrase اش كتقول pour tout y de f il existe un unique x de e. Il existe un unique x de e tel que y égale à fx. Voilà.
Donc, كيفاش غنترادوي هاد la phrase? Donc, pour tout y de f, باينة. Donc, غنستعمل le quantificateur universel pour tout y, pardon, appartient à f. هنا, il existe un unique. Il existe un unique. سطر على unique. يعني هنا غنستعملو le quantificateur existentiel avec un point d'exclamation. Donc, il existe un unique. X appartient à E tel que y égale à fx. Donc, point virgule, y égale à fx. Voilà la réponse. غنمشيو دابا ل C. Petit c. Ce qu'il dit, c'est عندنا pour tout couple, AB de E au carré, si f A égale f B, alors A égale B. Bon, هنا ركزوا معايا مزيان. pour tout couple AB هذه تنظن سهله. pour tout ملي تسمع pour tout ou bien quel que soit اذا نعرف بان راه عندك الكونتيفيكاتور universel. ولكن عندنا couple AB واخا appartient يعني 2R carré appartient E au carré. si alors هاد الكلمه هذه ديال si alors هي ترجمه تاع l'implication. يعني الا كان عندك FA égale FB, ça implique. Donc l'implication donc si alors. Donc implique quoi? A égale B. Et voilà tout simplement la réponse. La question numéro 3 fait de l'exercice, fait le premier exercice. Question numéro 3. Qu'est-ce qu'elle dit? Donnez la valeur de vérité de chaque assertion. Donnez la valeur de vérité de chacune des assertions. Bon, la première assertion, qu'est-ce qu'elle dit? R1, R1, pour tout x appartient à R, la valeur absolue de x moins 2012 supérieure strictement à 0. Est-ce que pour tout x appartient à R, la valeur est supérieure strictement à 0? Bien évidemment que non. علاش؟ لأن هنا قال لك أكبر قطعا من صفر supérieure strictement. هنا فين كاين المشكل؟ مي لا فالور ابسولو حنا عارفين بأن راها موجبة. إلي بوزيتيف. دونك حنا عارفين بأن pour tout x appartient à R راه هذيك لا فالور بوزيتيف. مي حنا عارفين بأنه لا فالور ابسولو ممكن تكون نول. يعني هذا ممكن يكون إيكالا زيرو. وقتاش يساوي زيرو؟ إلا كان إكس سي إكس إيكالا 2012. دونك إذا هنا غنعطيو ملي كتكون عندنا في الرياضيات واحد العبارة مكممة بالمكمم الكوني الكونتيفيكاتور يونيفرسيل اللي هو بور تو، فحنا باش نبينوا أنها خطأ الفو دوني سكون أبيل ان كونتر إكزامبل، مثال مضاد. دونك إذا غناخدو بور إكس إيكال 2012 غتكون عندنا إكس موان 2012 غتساوي زيرو. فوالا دونك هنا في هذه الحالة ماشي أكبر قطعة من صفر. دونك زيرو راه إيكالا زيرو ماشي أكبر قطعة من زيرو. ألوغ هاد R1 est fausse. فوالا غنمشيو دابا لاسيرسيون الثانية. شنو قالوا لنا فيها؟ R2 تيقولوا لنا pour tout n appartient à n appartenant à n, il existe petit m appartient à grand n tel que m égale à 2n plus 1. شنو المقصود بهذه؟
يعني كيف ما كان ان من ان فيمكن لنا نلقاو واحد ام من ان بحيث ان ام كيساوي 2 ان بلس 1. وهذا الشيء اسكو سي فري ولا لا سي با. مي حنا نشوفوا معايا هنايا كيف ما كان ان من ان كلكو سوا ان من ان. ناخذ مثلا الا خدينا 5 فحنا سيمكن نلقاو واحد لو نومبر ان ام. هذا لو نومبر هذا اللي هو ان نومبر اللي كي سيكري سو لا فورم 2 ان بلس 1. مثلا الا درنا 2 فوا 5 بلس 1 اش غادي نلقاوها هي 11. وهاد 11 راه ابارتيان ان. لاحظتوا؟ اذا فدائما كيف ما خديتي واحد العدد صحيح طبيعي كيمكن لك تلقى واحد العدد صحيح طبيعي اللي كيتكتب على هذاك الشكل 2 في العدد صحيح طبيعي اللي اختاريتي زائد 1. اذا ما تيبقى ماشي تيخرج على مجموعه الاعداد الصحيح طبيعيه، تيبقى عدد صحيح طبيعي وكيمكن لك تلقاه. دونك هذا هو اللي بغاو يقصدوا لينا بهذه الجمله هذه. فمثلا الا خدينا ان كاول قيمه مثلا ان ايكال 0 فحنا غنلقاو بان 1 راه هي 2 فوا 0 بلس 1 و 1 ابارتيان ان. داكوغ. اذا هاد لاسيرسيون هادي راها فري. داكوغ. اذا غادي نبينو دونك غادي نبرهنوا عليها. وعلاش؟ دونك طريقه البرهان بسيطه. دونك اذا غنعتبروا ان من ان دونك سوا يعني on va fixer n soit n appartenant à n. Alors donc si n appartenant à n alors 2n plus 1 appartient à n. Alors m égale à 2n plus 1 appartient à n tel que m راه واحد العدد اللي هو صحيح طبيعي بيان سور. لان اي عدد صحيح طبيعي ضربتيه في جوج وزدتي عليه واحد كيبقى عدد صحيح طبيعي. داكوغ. دونك راح لقينا واحد ام اللي كيساوي هذا التعبير هذا. داكوغ. اذا نمشيو دابا لاخر سؤال في هذا التمرين الاول. الوغ غادي نشوف كيفاش نجاوب على هذا ار 3. ار 3 قال لك il existe n appartenant à n pour tout m appartenant à n m il s'écrit toujours sous la forme de n plus 1. D'accord. Donc هنا cette propriété elle est fausse. علاش elle est fausse؟ علاش؟ لان الا مشينا خدينا ار بار ار 3 بار يعني النفي تاعها الا كانت هذه خطا يعني النفي تاعها خصو يكون صحيح. هو pour tout n appartenant à n il existe m appartenant à n tel que m différent de n plus 1. هاد ار 3 بار تتبان بانها صحيحه. علاش؟ لان مهما يكون n من n كيمكن لنا نلقاو واحد العدد صحيح طبيعي اللي كيخالف 2 n زائد 1 ديما صحيحه. دونك هاد ار 3 بار راها فري ايفيدونت. نعاود نفس الفكره بحال كيف ما شفنا في الاول. يعني الا فيكسينا ان مثلا نقدروا نفيكسيو ان باش نبرهنوا. دونك سوا ان نقولوا سوا ان appartenant à n alors 2n plus 1 appartenant à n. واخا اذا هاد 2n plus 1 يمكن لينا نعتبروا m égale à 2n plus 2 غتكون différente من 2n plus 1. bien sûr بجوجهم تينتميو لان. donc il existe m appartenant à n tel que m différente من 2n plus 1. هذه راه حتى هي كتنتمي ل n. داكوغ. اذا r 3 بار
vrai. Donc, R3 est fausse. Voilà. Donc, nous avons terminé cette vidéo. غنشوفوا التمرين الثاني في فيديو آخر إن شاء الله.